السلام عليكم حبايب قلبي، وياكم اخوكم محدود ابن الوزير. اليوم جايب لكم شرح كلش حلو وشرح لعدة مشاكل لأهل الشات. حبايب قلبي، أكثر الشباب أو البنات اللي بالشات صارت عندهم هاي المشاكل. هاي المشاكل بسبب المتجر الصيني، المتجر الصيني للايفون او للجالكسي. هذا جاي يتكررون بالشات او يتكررون لعدة مرات. هذا هو جاي يسبب مشاكل عندكم، وجاي يحجب عندك الحساب مالتك. مثل ما تدخل حسابك شي جاي يقول لك قد قمنا باكتشاف نشاط غير عادي في الحساب الشات، ارجو زيارة الموقع الويتشات.com وتنزيل اصدار رسمي وتثبيت. يقول لك روح على الاصدار الرسمي للشات، روح على الاصدار الرسمي للشات. اول ما يطلع لك المشكلة شايف شو تدوس؟ تدوس موافق على هاي، تدوس موافقة. من تدوس موافقة راح يوديك للصفحة الرسمية للشات، مثل هاي، هاي مثل هاي. أول ما يريد من عندك أول شي، هذا أول شي، أول شي يقول لك إضافة المعرف أو الأميل، وبكيفك هنا. شو تضيف؟ ضيف المعرف مالتك أو الرقم مالتك أو الأميل مالك، وبعد تبكيك. بس الأفضل تضيف المعرف مالتك. عندك هنا تجي لك هنا تسوي هاي نفس الحالة، هاي العراق، تخلي العراق هاي نو، نو تجي لهاي المشكلة هذه، هاي عندك هنا المشكلة هنا حبايب قلبي. هنا تابعوا معي على هاي حبايب قلبي. هاي يريد من عندك إضافة غير رقمك المنفعل بالشات، يعني تضيف غير رقمك المنفعل بالشات، مو رقمك المنفعل بالشات، غير رقمك، أي رقم مالك الثاني، عندك رقم وعندك رقم صديقك أو أي رقم، ما يروح من عندك أي شيء ولا ينمسح من عندك أي شيء ولا يروح من عندك الشات. ليش؟ خاطر ينفتح الحجب مالك من الشات، الرقم مالك انحجب عندهم، بس يفتحون هذا الرمز عندك وتدخله وراح تدخل الصفحة. ومن تدخل الرقم احذف الصفر البداية، مثل الرقم 0781، لا تحذف الصفر 781، تحذف الصفر البداية. اوكي حبايب قلبي. وعندك هاي تضيف هاي الكلمة المخربطة، هاي تضيف الكلمة، هاي تضيف الكلمة الأخيرة عندك المخربطة، وراح يدخل لك هذا، راح يودون لك رمز كود على الرقم ذاك الثمون مالتك، والنوب تدخل الحساب وتشتغل عندك. وياكم أخوكم حدودي ابن الوزير أو الكيك الصاك بالويتشات. وهاي صفحتي، هاي صفحتي، هاي صفحة العشات كيك الصاك، وهاي صفحتي على اليوتيوب حدودي ابن الوزير، وهاي صفحتي على الفيسبوك هم حدودي ابن الوزير. وأشكركم حبايبي.